برشلونة هانز فليك يكتسح ريال مدريد برباعية نظيفة على أرضه وبين جماهيره. تيكي تاكا فليك كان لها كلمة تحسم في الكلاسيكو. يجب إعطاء هانز فليك حقه، إنه ملك الضغط العالي والدفاع عن المتقدم والانضباط التكتيكي، إنه بروفيسور مصيدة التسلل، إنه من أعاد برشلونة إلى الحياة، من مدرسة برشلونة، من أشبال اللمسية. في الشوط الأول كان ريال مدريد جيد، لم يستغل مهاجمه الفرص التي سنحت لهم بسبب خطة فليك المحكمة. برشلونة كان له يوم راح أقل من ريال مدريد، لكن هانز فليك عرف ويعرف كيف يتعامل مع هذه الظروف. في الشوط الثاني برشلونة اكتسح ريال مدريد بالطول وبالعرض. قام هانز فليك بإخراج فيرمين لوبيز وإدخال ديونج. كما ذكرت في بثي السابق أن ديونج له جودة مع الكرة، مما أعطى السيطرة على خط الوسط لبرشلونة والحفاظ على الكرة والتحول السريع إلى الهجمات المعاكسة. كما أعطى دخول ديونج قوة دفاعية لبرشلونة. فليك قام بتحفيظ اللاعبين الخطة التكتيكية المحكمة بشكل دقيق جدا. تعامل دفاع برشلونة مع مهاجمين ريال مدريد كان أكثر من رائع. ريال مدريد تاه في الملعب وفي المباراة. هجوم برشلونة لامين يامال، رافينيا، ليفاندوفسكي كانوا حاسمين، جميعهم سجلوا أهداف وأضاعوا فرص محققة. كما أضاع مهاجمين ريال مدريد بعض الفرص التي سنحت لهم. برشلونة قد عاد، وعلى أوروبا وفرق إسبانيا أن يحسبوا ألف حساب له، فقد عاد برشلونة، ومبروك رباعية برشلونة.